هذا شنو فوق البردة؟ بريعصية يما لجولي. ويلي علي، شنو القضية؟ انترس البيت بريعصية، وين اروح هسه بهالمسية؟ اعقوا علي. هيجي نوري مبين اليوم سكر وبي. كنت اركض ورا البريعصية، ابو بريص ما خلى بيه ولا خلالي اي حرية بهالبيت، خلصوني منهم شوية. الحمد لله، واخيرا وقت النوم، وهم ابو بريص جاي يباوع لي بالسقف. مو الليلة، انا كلش تعبانة. اسمع يا ابو بريص، انا بغرفتي وانت بسقف غرفتي، خلي كل واحد بحاله. زين، راح اغطي وجهي وانام. دقيقة، بعدك موجود؟ ليش ما رحت؟ او تحرك. لا، لا تتحرك، خليك بمكانك. اذا نزلت على الچرباية انا راح اطلع من البيت. يما، طلع النهار وانا بعدني اصيح يا ستار. نورية، نامي، شو عندك ما نمت من البارحة لليوم؟ خايفة من ابو بريص لا يجيني وما يخليني. هلا عمي، هلا خالة، شلون اساعدك؟ شلون اساعدكم؟ اني ترى بالخدمة، احنا نصيد ابو بريص. عمي، خلصنا من ابو بريص، شقد ما تريد احنا حاضرين. يما، خلصنا من بريص، ترس البيت ترس. بس لحظة، انت شو تسوي بابو بريص؟ ليش تصيدهن؟ انا اصيدهن وابيعهن بامريكا، الواحد ب1000 دولار. فهاي شنو؟ لهالدرجة غاليات ابو بريص والناس تشتريهن؟ بامريكا يحبوهن الجهال، يلعبون عليهم. شوف هذا الصور مالتهم. شوف القهر، بعد مسويهن هدوم. هذا الحيوان الأليف مالتهم. آخر شي طلع أبو بريص حيوان أليف، وإحنا بالعراق انكتله بالنعال. الحمد لله، أبو جنى أخذ أبو بريص كلهم، وبعد هسه نقدر ننام.